على سلامتكم. اليوم 19. أول حاجة باش نعمل تصيرة، حطيت قراع طماطم فلفل في ال four وحطيت لهم شوية زيت باش يتقلاو غادي. هوني باش نعمل مقرونة زعرة، حطيت بصل لحم زيت، باش نحط فلفل أكحل ملح كركم باش طيب الصوص غاديكا. نقولوا تسطيرة يلزمنا خبز، مالا باش نحضروا الخبز. كنت شاركت معاكم الوصفة الخبز، نجموا ترجعوا لها وتشوفوها. هوني باش نعمل طاجين زاده، قليت البطاطا بعد ما قسمتها des cubes. هوني عملنا السلطة الشهيرة متاعنا، خس وطماطم، هذيك الصوص متاعها. تقلي كل شيء في ال four. توا باش نحط نسطرهم بزوز سكاكن كيف ما قاعدين تشوفوا. هوني نسيت العظمة لحقتها عليهم من بعد، فقست عظمة في الزيت خليتها مروبة وزدتها على التسطيرة متاعنا. فوحته ملح تابل وكروية شوية فلفل أكحل باش نخلطو. آخر لحظة كي نحطو في الصحن نصب عليه شوية زيت أخضر. هوني باش نعمل الطاجين، تقليت البطاطا معدنوس زيتون رنديلات اللحم، خذيت من اللحم تاخذوه نتاع المقرونة الزعرة، فتفتهم كل شيء كيف ما قاعدين تشوفوا، خلطتهم وباش نزيدهم العظم. نقعد نخلط، نفقس العظم بشوية ونخلط. وقت ما يبداش يجاري برشا وما يبداش يعقد برشا، وقت ما يبدا الخليط مناسب نحطه في المول بعد ما دهنتها بالزيت، ونحطه في ال four على 200 درجة. كان four كم قوي برشا نقصو، هو كل شيء طايب فيه، معناتها باش يشد العظم من بعضه وكا هو. هوني الخبز خمر باش نشكلو خبزات صغار، نخليه يرتاح شوية ومن بعد نحطه في الفور يطيب على روحه. هوني باش نجيب القلقال خاطر أسهل إنك تعملهم خبزات فيسع فيسع وأسرع. هوني حطيت الماء يغلي، حطيت له الملح وباش نحط فيه المقرونة تتصمت، وفي آخر لحظة نسقيها بالصوص الزعرة وتكون حاضرة. دبرت اليوم ساهلة ماهلة. الشوربة من البارح ما عاودناش عملنا، مع التسطيرة شوية فريت، وهكا كانت الطاولة متاعنا. الحمد لله الذي أطعمنا هذا الطعام من غير حول منا ولا قوة. ربي يطعم اللي ما عندوش. الخبيزات زادا حاضروا. ما ننساوش زيد السلايطه متاعنا مع كويس jus، ويا ربي يديمها نعمه واحفظها من الزوال. في الامان.